مرحبا، الفيديو هذا شوي غريب، رح نحكي شوي تفاصيله خلف الكواليس. دايما أولادنا بحبوا الماك والبرجر كينج، هالمرة قلنا لهم رح نعملكم إياها بس هيك برحلة. شايفين هالسندويشة كتير لذيذة، جبنا أغراض البرجر وقلنا لأولادنا رح نعملكم إياها بالحديقة. انبسطوا وكيفوا وحضرناها قدامهم لساعدونا. شغلنا في منقل سريع، هذا هيك بيكون فيه فحم، ترمي هالشعلة لحالها بيشتغل يعني بدون عجقة. وتشاركوني، حطينا هالخبزة وحطينا هال cheese وحطينا هالبرجر فوق بعض، وطلعت عن جد رهيبة، طعم الفحم فيها بتشهي. وحطينا صوص في صوص خاص للباربيكيو. جربوها صبايا، رح يستمتعوا أطفالكم، كتير لذيذة وكتير حلوة، وبتضمني شو مكوناتها. وانتو صبايا في فيديو جديد أنا منزلته رح يكون خاص نص الفريك المفلفلة، تابعوني وإن شاء الله رح تعجبكم. يسلموا كتير على المتابعة.